يا صباح الفل من تركيا وبالتحديد من مدينة اسطنبول. يمكن في الفترة الأخيرة في تطورات وأحداث كتير حصلت هنا في تركيا، خاصة فيما يتعلق بمواعيد حظر التجوال وإغلاق المحلات التجارية. وصل لي بصراحة أكتر من رسالة سواء من خلال انستجرام أو من خلال التعليقات على الفيديوهات القديمة، معظمها متعلقة ب إذا الوقت الحالي مناسب لزيارة تركيا أو لا. ففي الفيديو ده هحاول قدر الامكان انقل لكم الاجواء والوضع الحالي داخل شوارع تركيا بالتحديد في مدينه اسطنبول. فيلا بينا نبدا جولتنا. فاعمل حسابك لو جيت اسطنبول لازم هتعمل زي بالظبط، هتاخد الاكل. صباح الفل مرة تانية من اسطنبول. الوضع الحالي في تركيا أو بالتحديد في اسطنبول كالآتي، يعني حركة السياحة مستمرة بشكل طبيعي. لسه لغاية الوقت الحالي أو تاريخ الفيديو الحالي غير مطلوب الفحص الخاص بالكورونا أو الPCR تيست لدخول تركيا. فبالتالي أي حد بيخطط أو كان بالفعل حجز سواء تذاكر طيران أو رحلات إلى تركيا فما فيش أي مشكلة إطلاقا بالنسبة لدخول تركيا. واحدة من أهم النقط اللي لازم أي حد بيخطط يزور تركيا في الوقت الحالي يعرفها إن مواعيد عمل المحلات التجارية، المولات، مراكز التسوق، جميع الأماكن دي بالكامل مواعيد عملها بتكون من 10 صباحا ل 8 مساء. فبالتالي توقع إن بعد الساعة 8 مساء تقريبا بتكون البلد كلها مغلقة. ايضا بالنسبه للمطاعم يعني مسموح لها بالعمل لكن فقط لتقديم الوجبات التيك اواي او الدليفري. فبالتالي يعني غير مسموح انك تقعد داخل المطعم وتتناول الاكل او الطعام. فدي باختصار يعني دي الاخبار او النقاط اللي اي حد بيخطط يزور تركيا لازم يعرفها. غير كده الحياه طبيعيه تماما، تقدر تدخل جميع الاماكن السياحيه من غير اي مشاكل. لكن بالتاكيد لازم الماسك، يعني طول ما انت بره الفندق او المقر السكن بتاعك لازم تكون مرتدي الماسك. حاليا انا موجود بالتحديد امام مسجد السلطان احمد، فحابب اخد معاكم جوله داخل المسجد، فيلا بينا. انا حاليا متوجه لمسجد السلطان احمد، واحد من اكثر الاماكن اللي انا بحبها هنا داخل مدينه اسطنبول. زي ما واضح يعني حركة يعني دخول الزائرين للمسجد مستمرة بشكل طبيعي. فبالتالي لو حد بيخطط انه يزور تركيا او بالتحديد اسطنبول ما يقلقش من نقطة عدم دخول الاماكن السياحية سواء المساجد، المتاحف، الاماكن بالكامل بتعمل بشكل طبيعي. لكن زي ما قلت يعني بعد الساعة 8 مساء كل شيء في تركيا بيكون تقريبا مغلق. حاليا متوجه للجهة المقابلة لمسجد السلطان أحمد، متوجه لآيا صوفيا. زي ما انتم شايفين يعني موجود يعتبر عدد كبير من الزوار لمنطقة السلطان أحمد وآيا صوفيا. سواء مسجد السلطان أحمد أو آيا صوفيا الاثنين يعني مسموح بدخول الزوار بشكل طبيعي.
انا حبيت ابدا الفيديو من المنطقه هنا بالتحديد، لانها يعتبر من الاماكن المركزيه بالنسبه للسياح داخل اسطنبول. حاليا وصلت لمسجد آيا صوفيا، وحاليا كمان وقت العصر، فهدخل اصلي العصر وفي نفس الوقت اصور لكم آيا صوفيا من الداخل.
وزي ما واضح يعني لغايه دلوقتي الحياه طبيعيه بشكل كامل. لكن زي ما قلت يعني توقع كل شيء هيكون بشكل طبيعي لغايه الساعه 8 بالظبط. بعد الساعه 8 معظم الشوارع هتلاقيها فاضيه، معظم المحلات والمطاعم هتكون مغلقه. عامه انا حاليا هكمل جولتي في اسطنبول. رحت السلطان احمد ايا صوفيا، اروح حالا لحديقه جميله جدا اسمها جولهاني بارك، وبعد كده هكمل جولتي لمنطقه إيمينونو وكاراكوي، وفي اخر الفيديو هروح لشارع استقلال وميدان تقسيم. فيلا بينا. طبعا زي ما انتم شايفين القطط في اسطنبول عايشه حياه مرفهه بصراحه. عافية تولسون اللي هي بالهنا والشفا بالتركي. Buyurun. İçmek bırakın. أنا موجود حاليا في حديقة جولهاني بارك، واحدة من أجمل الباركس أو الحدائق اللي موجودة هنا في اسطنبول. أعتقد الأشجار اللي موجودة هنا بالكامل يعني ممكن عمرها مئات السنين. جولهاني بارك واحدة من الأماكن اللي أنا بشكل شخصي بحب جدا أكون موجود فيها. يعني دايما لما بكون موجود في المنطقة المحيطة بالسلطان أحمد وآيا صوفيا باجي بستريح شوية هنا. زي ما انتم شايفين يعني المنظر والأشجار والهواء بصراحة يرد الروح زي ما بيقولوا.
عامة يعني بنصح اي حد يكون موجود في اسطنبول لازم يخصص من وقته شوية ويجي يقعد هنا في الحديقة اسمها جولهاني بارك. بالنسبة للأكل في تركيا في الوقت الحالي زي ما قلت يعني مسموح للمطاعم بالعمل بشكل طبيعي، لكن الخدمة مقتصرة فقط على تقديم الطلبات التيك اواي أو الدليفري. فبصراحة دي أكتر يعني من وجهة نظري أكتر نقطة مزعجة بالنسبة لأي حد موجود في اسطنبول بغرض السياحة، إنك مضطر لازم تاخد الأكل في إيدك وتاكل في الشارع أو تدور على مكان أو حديقة بحيث تقعد وتاكل، لأن للأسف غير مسموح بالأكل داخل المطاعم. زي ما قلت للأسف غير مسموح حاليا بالأكل داخل المطاعم، فأي حد هيكون متواجد في اسطنبول مضطر لازم يشتري حاجة من الفاست فود أو الأكلات السريعة، سواء شاورما برجر أو أي شيء بتفضله. فأنا حاليا اشتريت KFC، صراحة مش من الحاجات المفضلة أوي بالنسبة لي، لكن زي ما قلت يعني الواحد مضطر ياكل حاجة سريعة حاليا. فاعمل حسابك لو جيت اسطنبول لازم هتعمل زي بالظبط، هتاخد الأكل وتدور على مكان تقعد فيه بحيث تعرف تاكل. أنا موجود حاليا في منطقة إيمينونو، زي ما انتم شايفين يعني منطقة زحمة جدا حاليا. إيمينونو يعتبر من أكتر الأماكن اللي بتكون مزدحمة في اسطنبول، لأن تقريبا في جميع وسائل المواصلات في المنطقة هنا، والمنطقة طبعا قريبة أيضا من معظم الأماكن السياحية الموجودة داخل اسطنبول. فبالتالي اللي بيسأل ويقول هل اسطنبول او تركيا بشكل عام مناسبة حاليا او ده وقت مناسب للزيارة او لا، فانا يعني رأي شخصي، انت تقدر تحكم بنفسك من خلال الصورة.
ما da. Onion salad 2 kg. Blue salad. Merhaba, buyurun kaç tane? Kadar. زي ما انتم شايفين يعني دايما هنا المكان مشهور بصيادين السمك. تقريبا ال 24 ساعة من اليوم هتلاقي المنظر اللي موجود حواليا حاليا. حاليا اخيرا وصلت لمنطقه برج جلاطه. طبعا لو حد عاوز يعمل الجوله اللي انا بعملها دي محتاج يعني يكون عنده طاقه شويه، بحيث يحتاج يمشي مسافه ومده طويله بعض الشيء. عامه حاليا وصلت لواحد من الاماكن اللي بحبها جدا هنا في اسطنبول، برج جلاطه. انا موجود حاليا في واحد من اشهر الشوارع الموجوده هنا في منطقه برج جلاطه، وهتعرفوا السبب حالا. يعني الناس كلها تقريبا بتيجي هنا عشان تاخد صوره مع الفيو الخاص بالبرج. بكل صراحه الفيو يستاهل، يعني هتلاقوا دايما هنا في زحمه، لكن فعلا الصور بتطلع جميله جدا في المنطقه دي. شعرين
حاليا وصلت لشارع استقلال، الشارع التاريخي الموجود هنا في مدينة اسطنبول. يعني اللي لاحظته الاجواء هاديه شويه. طبعا اللي زار اسطنبول قبل كده قبل موضوع الكورونا يعرف ان الشارع ده من اكتر الشوارع المزدحمه في المدينه. ففي الوقت الحالي يعني يعتبر الدنيا اهدى بكتير. في بعض المحلات مغلقه للاسف، لكن بشكل عام يعني زي ما واضح في الفيديو الحياه يعتبر طبيعية، يعني مفيش تأثير كبير بسبب القرارات الأخيرة. بالنسبة للمطاعم، أماكن الحلويات، الكافيهات يعني كلها مفتوحة، لكن فقط الخدمة تيك اواي، يعني مضطر لازم هتاكل وانت ماشي في الشارع. بالنسبة لمواعيد عمل المحلات، الملابس والمولات ومراكز التسوق بشكل عام، فمواعيد العمل من 10 صباحا لغاية 8 مساء. مريح لحالي نص ساعة من التصير مزودة عليه. يعني اكثر شيء بيساوي معه ياخذ وهذه كانت جولتي النهارده في مدينة اسطنبول. بدأت جولتي من مسجد السلطان أحمد لغاية شارع استقلال وميدان تقسيم. لو حد بيتفرج على الفيديو حاليا ويخطط انه يزور تركيا في الفترة المقبلة، فتوقع ان الحياة طبيعية بشكل كامل، لكن في نقطتين لازم يكونوا في الحسبان. النقطة الأولى إن تقريبا مواعيد عمل جميع الأماكن بتكون من الساعة 10 صباحا لغاية الساعة 8 مساء. بعد كده هتلاقي البلد تقريبا شبه فاضية وجميع الأماكن مغلقة. تاني نقطة وهي نقطة مهمة جدا أيضا، إن المطاعم غير مسموح بالأكل داخلها، يعني لازم هتاخد الوجبة أو الأكل اللي هتطلبه تيك اواي، تاكل بعد كده سواء في الفندق اللي أنت مقيم فيه أو في أي مكان في الحدائق أو في الشارع. عامة هذه كانت جولتي النهارده. اتمنى لو اي حد عنده اسئله او استفسارات ممكن يسيبها في التعليقات الموجوده تحت الفيديو. شكرا جزيلا على المشاهده. Benim 2 dürüm etten sonra bana 2 dürüm et, 2 hamburger paket yapın. Yanına ketçap mayonez bırakın. Tamam mı? Evet, döner hamburger. Buyurun. Sömürü hemen sömüreceğiz. Buyurun. Baş verin. Döner var. Döner.
Hamburgerden hamburger. Bir normal dürüm bir kola vardı. Alayım onu ben. Hadi ben 2 dürüm ettim. Güzel abi. Olmaz. O bir saat ondan muhabbet edecek yani. Buyurun. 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 Ramazan yalıyor oğlum buyurun.